الفتاين بيقولوا ان الدراي بيعمل حصوات، ده معلومة فيها جزء من الصح وجزء من الغلط. طب ليه؟ احنا الدراي بتاعنا لما بندي للقط بتاعنا دراي، لو القط بتاعي ما بيشربش ميه خالص، دي مشكله بالنسبه لنا، لان دي سبب اكتر بكتير جدا من الدراي نفسه ان هو تعمل حصوات. اما اسباب الحصوات اللي بتتكون في القطط ان هو يكون ما بيشربش ميه كفايه. فنقطه ان هو ما بيشربش ميه كفايه ان هو هيبقى البول بتاعه مركز. نقطة البول المركز دي بتبقى بيئة قوية جدا لأن هي يتكون فيها أملاح. طيب لما بيتكون الأملاح بتتجمع على بعضها وتبدأ إن هي تعمل الحصوة. فأنا نقطة الدراي طبعا هيفرق بالنسبة لي جدا إن هو يكون نوع كويس. يا ريت نسأل الدكتور بتاعنا إن الدراي ده عن تجربة كويس إن هو بيعمل حصوات، ولا إن هو كويس يعني في كذا حد استخدمه وما عملش معانا حصوات. دي كنقطة الدراي، إن إحنا أهم حاجة إن إحنا نختار نوع كويس متجرب كويس. ما عملناش فيه يعني ما فيش حد جربه مثلا وبدأ ان هو يعمل معاه حصوات. طبعا ما فيش نوع دراي ان هو 100% مش هيعمل حصوات خالص. تاني حاجة لازم نتأكد ان هو بيشرب مية كويس. المية هتخفف البول بتاعه بحيث ان هو حتى لو في نسبة املاح ان هي تخرج مع البول. انا دكتور خالد ودي عيادة بيتوي.